اول مرة نشارك معكم شي حلم. دابا البارح مع نعست معطل، هو الحلم بانه كواكب العالم كاملين داروا واحد التظاهريه بانه كل كوكب في العالم غادي يطلق المكوك الفضائي الخاص به، فهمتي؟ ميريكان، فرنسا، طق المغرب حتى هو مشارك في هذه التظاهرة هذه، وحتى هو بيطلق واحد المكوك. تيعزلوا 30 واحد من المغرب كامل، كل واحد من المدينه، فهمتيني؟ تيعزلوا 30 واحد. المهم فهمتي، داروا البيروات العموريه، كلشي بيمشي يطلع يشوف الفضاء. وانا عرفتني معناتها ندير الفيديوهات والفلوغات في يوتيوب والحماق وال speed والعالم، حتى انا بغيت نمشي. مشيت تقيدت لعيبات هكا عليه في شكل. دازت واحد المدة شي عيطوا على بنادم، سرت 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 في الاخبار بانه عزلوا دوك 30 واحد وكلشي، انا ما تعزلتش وبقيت تنبكي وطلع لي الدم. مشيت عند امي وتنقول لها علاش وكذا، وانا بغيت نطلع نفلوغي وهذا حدث مهم. المهم قالت لي ان شاء الله يكون خير، قالت لي شوف يكون خير، قالت لي ما عمرك تفقد الامل. قلت لها امي مشى الحال وتنهز في يجي وطلع لي الدم. دازت واحد السويمينه oui كنت جالس هكا مع ويجني واحد جلسه، الو واش انت واحد من الصابيري؟ راه دوك اللي تقيدو كنا دايرهم في les d'attente، واحد السيد ما قدرش يمشي، جاتو واحد الوعكه صحيه، انت بغيت تمشي. زيد درت الباليزه فرحان، وديك الهضرة تاع امي دارت لي في بالي. مشيت طق طق طق، مشيت عندهم الكازا، فهمتي؟ مشيت لواحد المعهد، تيجونا دوك التجارب، تيركبونا في واحد اللعيبه، تنبقاو تندورو اللعيبة دوك التجارب تاعهم تاع جاذبية الحماق، فهمتي؟ كانوا معايا جميع الاجناس والاعمار، فهمتيني؟ بنادم كبير صغير، هذا من الصحراء، هذا فهمتي، هذا من الداخل، هذا من الجديده، هذا من الرباط، مخلطه القضية. المهم انا فرحان ناشط حيت بغيت نمشي للفضاء، فهمتيني؟ المهم بقاو التجارب تاعهم، سالينا. الغد لي قالوا لنا انطلاقه. جا الغد لي تنعيط على امي انا في ذاك ال FaceApp ولا ما عرفت داك الحماق vidéo appel، تنتوادع مع مسكينه، لقيتها تبكي. لها ما تخافيش امي، غادي تفرحي بيا وغادي نمشي نكتب التاريخ وغنصور. وهذوك اللي غادي معايا هما تيتعيطوا وكذا وخدام les appels. واحد شوية طلعنا درنا الصمته غواق، كلشي تقاد. وعرفتي بدا داك العتاد 1 2 3 طنباخ بوماخ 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 بارتي باق فوف، هذيك العافية شعلات ويبان لك هذاك الشيء طاير، بنمشي هذيك بحال هكا هذيك فوف. المهم الخيال العلمي، غاديين طالعين وتنقطوا بحال شي حمامات الفعل تتنقط في السماء. واحد شوية طلعنا تنطلعوا، تيبان لنا بزاف تاع البنادم طالع، فهمتي؟ هي تظاهرة عالميه، كلشي طالع، فهمتي؟ في ذاك بالك هذاك الفضاء مزخرف. واحد شوية تحبست ديك التمارج، بقينا غاديين بشوية وتنكتشفوا النجوم. وشي حلينا السمطه وبدينا تنعوموا في الفضاء والجاذبيه، داكشي تاع نيوتن، وتنخويو الماء، وتيبان لك في السماء زينة زينة ديال بصح، فهمتيني؟ انايا كلشي غادي في سلام. هنا بتبدا الواقعه. الواقعة هي واحد الوقيته، فهمتي، بدا تيسيني داك ال bouton الاحمر طيط طيط، قلنا كلشي كاز بلاصتو. شنو هي ما شنو هي؟ دابا مع الفضاء فيه الحجر، وقال لك واحد السرسوب تاع الحجر جاي جيتنا، فهمتيني؟ المهم ركبنا درنا السمطه كثيره، داك الشيفور، فهمتي، بالنا فانتا الاول وبنادم تيغوت ومخلوع. فانتا الثاني جات واحد ال big حجره، يلا بفانتيها ما قدرش يفانتيها، ما هي كبيره، هو ندخلوا فيها، هو تسمع باق. هو نحلم في وسط الحلمة بانه، فهمتي، الشبح تاعي ينزل، وتنشوف بانه الاخبار قاعد في الدار مع الوالدة وتيعلنوا بانه في الاخبار راه واحد المكوك فضائي مغربي تفرقع، وبانه دوك اللي كانوا فيه كلهم ماتوا. امي مسكينه تتبكي وتتحسر وانا حداها وتنبغي نعنقها، ولكن تدخل يجي فيها معنا شبح. صافي هو تسالي هاد الحلمة هو النوض، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين، هادي هي الحلمه. اشنا هو المعنى تاعها وشنو هو الخص تاعها؟ والله ما عرفت. المهم انا حلمت دايرة بحال هكا.